خاوتي راهي الشاق الولوال اللهم بارك. انا دور كلهم داوي واحد السيادة اللي جابها راه غياخد الطير، قلنا راه فيه الرشاش والبيض والظفر ابيض قسما بالله. كداير بخير صحيح الله يحفظك اللهم بارك. بالنسبة هنايا هذا جدار اخويا الله خارج، هذا جدار الا خارج مكلم. الثمن ديالو شحال هذا؟ الثمن ديالو 500 fixe. الثمن ديالو هو 500 fixe. بالنسبة لهذا؟ هذا قرعته هو 500. هذا قرعته هو 500. ولكن طويرات ما غيرهم ياك؟ اها. الثمن هو 500 كلشي ولكن قلوا. هذا الثمن fixe ديالو 500، هذا قابل للتفاوض. هذا قابل للتفاوض. النمرة قلت هي اللي بغات شي حاجة السوق ياك؟ سير عيط النمرة. 0664 38 41 06 اللي بغى شي حاجة النمرة. اللهم يسر الجميع، اللهم يسر. السلام عليكم. كي خويا حمزة بخير صحة الله يحفظك، الله يحفظك خويا حمزة. هنا شنو كاين؟ واحد الجوليدات ديال الروز. هنا الجوليدات ديال الروز. هذا راه مباقي، هذا مباقي، هذا راه ما مباقيش. راه عندي فيديو ديالهم شادين الصورة، هادو شادين الصورة. فهمتي انا غادي الخدمة جبت غندير فيديو وغادي نمشي في حالتي. الثمن ديالهم شحال؟ 130 لواحد. هنا 130 درهم لواحد. شنو كاين هنا؟ كوبله ديال الكالوبسيت. كوبله ديال الكالوبسيت. اول خدمة ليه يعني اول انا ما كنتش داير الصندوق. واش خدامه؟ ما عمرها خدمت باقي 24. اول خدمة، اول خدمة يعني اول خدمة. هي وهي الفاصلو وهذا هو الترويح حبش. الثمن شحال؟ 230. 230 بالنسبة لنا بلا قفز. بالنسبة للنمره 06 06 57 96 12 17 اللي بغى شي حاجة النمرة ولا ما يسر جامع. بالنسبة لهنايا زويجه rose فيشه خدامه. هنا هذه زويجه خدامه. كاين النتوه كريمينو، الذكر كريمينو والنتوه pastel. الثمن شحال هنا؟ ديال 600 درهم. 600. وهنايا؟ هنا كاين normal ب 40 وجوج زويجات ديال الهوغو 150 درهم زويجه. زويجات الهوغو 150. بالنسبة لل normal 40. بالنسبة للنمره 06 06 31 31 41 59 59 70. اللي بغى شي حاجة النمرة والله ما يسر الجامع، اللهم يسر. عشاش بالنسبة هنايا. السلام عليكم. السلام عليكم. خير. هنا راه كاينين جوج انواع ياك. كاين هذا اللي مغطي، كاين هذا العريان، كاين هذا اللي عريان. هذا المغطي هذا راه كيتهزوا ليه هادو اللي بغى يعريه ولا يطلعه ولا. وبالنسبة راه كاين قلت هي اللي بغى يدير حتى ال vis اللي كيبغي يلصقها بحال هكا. ال vis يدور هذا يعني كيدور السلك، يعني تقدر دير les vis وشوفي شوفي راه يخدم. تقدر تصايب اي سميتو ولا هذا اي موديل بغاة، يعني اي موديل بغاة راه يصايبو. وهذا الثمن ديالو شحال؟ 15 درهم جملة. هذا 15 جملة. وهذا؟ هذا 13 جملة. 13 جملة. كندويو على 10 والفوق ياك؟ 10 والفوق. 10 البياسات والفوق. يعني هو اللي كيعطيني لصحاب المحلات. بالنسبة للنمره؟ 06 06 73 73 77 77 60 60 13 13. اللي بغى شي حاجة النمرة والله ما يسير الجامع، اللهم يسير. هنا شحال الثمن هنا؟ شحال الثمن؟ 90 درهم. 90 درهم. هنا الذكور ياك؟ الذكور، الذكور. ديال ال volière راهي 35. ديال ال volière شوية نشوف. الثمن هو 35 راهي. هنا قلنا نجاوي 35 والذكورة 90 درهم. اللي كان حنايا هنا الذكر. كان حاط حدايا الذكر كنعرفو. النمرة حمودة 06 06 50 50 92 92 38 38 07. اللي بغى شي حاجة النمرة والله ما يسير الجامع، اللهم يسير. الشاق الولوال اللهم بارك. يعني هادو راه كلهم داوين ياك خويا رشيد؟ هادو راه خلاوه يعني راه كيولولو. كيفاش؟ الثمن هنا شحال؟ 70 درهم. 70 درهم. هنا كاين الذكورة ياك؟ كيشنشو هنا جدوره ولاد ياك؟ هنا راه 70 درهم. هادو شمن المرقد؟ معمورة في الجبل. معمورة في الجبل. كيما غيرهم ياك 11. هنا كاين الذكورة ولا الذكورة ومشاو؟ الذكورة. الذكورة. الثمن كيشنشو. الثمن شحال هنا؟ 50 درهم. 1000 ريال. 50 درهم. راه 50 قلنا كاينه الذكوره. لابد في الاول من الدود ياك خويا رشيد. ضروري راه هو شبعانين دودو. شبعانين دود، يعني تعاونوا بشي بواطه بحال هكا ديال الدود. هذا شي هو بواطه. الدود. والدود شحال داير؟ الدود 10 درهم بواطه. 10 درهم. وري بواطه كي داير خويا رشيد. سيدي جابد منا مازال، جابد منا مازال، عطيت منه. كما قلنا هو 10 درهم كيلو كاين ولا ما كاينش؟ 10 درهم. لا اللي بغى الكيلو كاين ولا البواطه؟ اللي بغى الكيلو نتعاملوا معاه. كيلو شحال؟ اللي بغى ان شاء الله معاك انا مرحبا. كاين شي مقال؟ لا كاين واحد شي ولد ديال مولا مقام. غنشوفو لك نتا هو نيت خويا رشيد. نتا هو شحال؟ خداو السيد. شحال خداو؟ الصديق ديالنا. انا نعطيهم واحد الفكرة الثمن ديال نتا هو شحال دايرين دابا. هذا قدام جابو من طلق ال volière هذا. هادو قدام. راه جاو. بالنسبة للنمره خويا رشيد؟ 026 026 86 77 77 41 41. اللي بغى شي حاجة النمرة والله ما يسال. السلام. كي داير خويا محمد؟ بخير صحة الله يحفظك اللهم بارك. باش نبداو اخويا محمد؟ جاب الموانو. الموانو هنا راه كاين، قلنا راه كاينين طويرات ديال الكلام ياك؟ الكلام ما كاينش. ما كاينش الكلام. ها شنو كاين؟ كاين الدم من الكلام، الكلام ما كنديروش. بالنسبة نبداو بالموانو اخويا محمد. 40 درهم. 40 درهم. 500. واش كندويو دابا هنا جملة ولا البياسه؟ 40 درهم جملة. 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 وبالنسبة للبياسه؟ البياسه شحال يا محمد؟ بالنسبة لهنايا الكنار 500. علاش 500 هذا اخويا محمد؟ فلوريال بحال بحال ياك. وهنا شحال؟ هنا 130. هنا الكورونتياوي ياك؟ كورونتياوي. هنايا هنا محمد الله يحفظك 15 175 درهم. هادو 170. هنا 150. بالنسبة للكلوستر هنا محمد ومحمد هنا 130 في الجملة. بالنسبة لهنايا 180. لتحت توقف تشوف اصاحبي. جوج. هنا شحال؟ تقل. سبعة. وهنايا 70 درهم. بالنسبة ل les mandarins 120. golden باقي عندك بوق راه. شنو هو؟ عندك بوق كاين. الثمن شحال؟ 600 الفوق. 600 الفوق. اللهم بارك. بالنسبة هنا 205. هنا شنو كاين؟ مارينير. مارينير. هنايا 130. 130. هنايا 130. كورونتياوي كندويو ياك؟ هنايا 250. هنا تحت كاع، تحت كاع محمد هذوك 150 ماني وصل. 150. بالنسبة لهادو اللي داويين هنايا هذوك 1000 ريال جوج. الكرة اللي داويين هنا كرة السمير. السمير ما كاينش perroche ياك؟ لا والو perroche ما كاينش، يعني كاين ال canard، اغلبية ال canard. يعني اغلبية ال canard. بالنسبة للنمرة اخويا محمد 66 40 68. اللي بغى شي حاجة النمرة والله ما يسال جامع، الله ما يسال. سولوا على باش يعلموا الطويرات كاينين هادو. هنا شحال كاينه من حبه هنايا؟ تقريبا 50 ولا 60. 50. هنا شحال من لون كاين؟ كل الالوان كاين، الصفار، الخضر، الاحمر، ال orange. اللون شحال كيكون فيه من واحد؟ ما عندكش؟ ها؟ 10 15 اللون. لا قلت لك زعما كاين اللون شحال كاين؟ واحد منه 10 تقريبا. كل واحد منه 10. الثمن شحال هذيك؟ 10 دراهم. 10 دراهم. هنا قلنا كاينه 50 pièces ياك؟ تقريبا 50 60. 50 60. اللي كيبغي يعلم الطويرات يعني راه كتحل هي، راه كتضربها ب rasoir تحلها ب rasoir وتركبها سهلة. يعني راه كاين العدد اللي كيبغي يعلم. بالنسبة للنمره؟ 06 06 79 79 69 69 13 13 82. 82. اللي بغى شي حاجة النمرة ولا مو يسير الجمال، الله مو يسير. بالنسبة هنا شنو كاين هنايا؟ شنابل. هنا كلشي شنابل. هنا اللوان، شمن اللوان هادو؟ كاين violet وكاين turquoise وكاين الزرق وكاين الصفر. كاين باستيل. كما هنا شحال؟ هنا هو 150. هادو شنابر ديال ولاش؟ لا قلت لك شمن شهر؟ لا شمن شهر؟ 6 شهور. بالنسبة للنمرة 06 60 60 مع النمرة 5 ماشيش مزيان. 06 60 60 81 15. اللي بغى شي حاجة النمرة ولا مو يسال الجمال. هادو شحال عندهم هادو؟ نعم خويا. شحال عندهم؟ قريب 3 شهور بحال 3 شهور. شهور قدام. الثمن شحال؟ القفز ديالو بقى في زوج. بيع 200 درهم. الثمن البيع ديالو بقى في زوج 200. غير الريش شحال الثمن ديالو؟ تبيع بقفز وما كاينش الريش. يعني بقى في قفز كلشي ما عندناش حنا. النمرة قلتي اللي بغى شي حاجة السوق ياك؟ السوق راه تكون هنا مرحبا. اللي بغى شي حاجة السوق اللهم يسير. امين الله يحفظك خويا. صور فينا. شحال عنده هذا؟ 3 سنين. ثمن هو 1700. بالنسبة للنمرة بلاش ياك؟ النمرة بلاش اللي بغى شي حاجة السوق. ها هو بدا شوفوا الطويل. شحال عنده هذا؟ شحال عنده؟ راه نكملوا معاه، شحال عنده؟ شحال عنده؟ ما تبانش رشيد. شحال عنده هذا؟ عنده 4 سنين. 4 سنين. الثمن ديالو شحال؟ 1800. الثمن ديالو 1800. يعني تنصوروه ديالو ان شاء الله. اها. عيطيهم. تبارك الله ديال الخدمة. Relax. شحال عنده خويا رشيد هذا؟ ورشيد شحال عنده؟ بالنسبة لخويا رشيد شحال قلنا عنده هذا؟ جدر 4 سنين. هذا جدر عنده 4 سنين. هو 4 سنين. الاخر تا هو 4 سنين تنصوروه ان شاء الله. تكلم قبيلة دابا ما الثمن ديالو شحال قلنا هذا؟ هذا 1800. 1800. الاخر بما دوان ديال les vidéos بالنسبة للنمره الاخر 1400، يعني بما دوان ديال les vidéos الثمن ديالو شحال؟ 1800. بالنسبة للنمره 06 06 03 03 74 74 84 31. اللي بغى شي حاجة النمرة ولا ما يسجل. باش كلشي يبان. هذا شحال قلنا عنده اخويا رشيد؟ 4 سنين. هذا شحال عنده 4 سنين. الثمن ديالو هذا هو اللي قلنا ب 1400 ياك؟ نعاودو النمرة اخويا رشيد. 06 03 74 84 اللي 31. اللي بغى شي حاجة النمرة ولا ما يسير الجامع ولا ما يسير. مليح راه عندهم ماليه. مليح عندهم ماليه. مليح عندهم ماليه. الاخ حميد والاخ نجيب. سي نجيب. اللهم بارك. ما شاء الله فرق به. كيبان لي واش كلشي راجع ولا ما عرفتش. كاع القفوزه اللي صورت اليوم خضرين. كاع القفوزه اللي صورت خضرين. انا محايد، انا والاخ حميد انا محايد في الفيديوهات ما كنقول لا محايد لا انا يا اللهم بارك. تيوقع اخ نجيب هذا شحال عنده؟ هذا راه قلت راه كلام، قلت خاصو يدوي ياك اخويا نجيب. عنده عامين. انا قلنا الكلام ويا جاو كلشي. قراه كنجيب الزر واخا يكون عايش في غابه. وسمير غتبان غتبان بغيتش تبان. كنجيب الزر ما شفتوش انا ما سمعتوش. انا يتشوق راه حفظ. عنده عامين. هذا قرا عنده عامين. قلنا راه الثمن ديالو شحال خويا نجيب؟ الثمن ديالو 1700. بالنسبة للنمره خويا نجيب بغينا نشدو سامي واش يبان 0658 83 52 93. اللي بغى شي حاجة النمرة والله ما يسير الجامع. يعني راه كاينين طويرات. هذا راه قلتي عندك كلام وهذا دير لي شي دير لي فيديو. يعني الا دوا راه غنديروا لي فيديو، ما دواش راه نكتفيو بهذا الفيديو هذا والله ما يسير اخويا نجيب. هذا راه قلنا السيادة. هذا شحال عنده هذا؟ السلام عليكم. السلام. كي اخويا زكريا؟ بخير. صحيحه الله يحفظك. كيشبه الكاميرا كيهربوا. انت كتشوف اخويا. لا راه قال لي. بالنسبة اخويا زكريا شحال قلنا عنده هذا؟ خويا هذا قرا ولا؟ هذا قرا ولا؟ هذا راه قلنا فيه السيادة ياك؟ فيه السيادة. السيادة. وبالنسبة للدفران؟ الدفران اخويا ما كاينش. ما كاينش. الثمن ديالو شحال كيبقى؟ الثمن ديالو اخويا اللي بغا يعيط لنا نقولوا له الثمن. يعني اللي بغا يعيط لي راه يقول لي الثمن. كاين فيه اخويا 2000 درهم. هنا مزعمو شوية. مزعمو شوية. بالنسبة لهذا كاين من غيره ولا هو اللي كاين؟ واحد الساعة هو اللي كاين. هو اللي كاين. كلام شنو كلام؟ كلام اخويا كلام ديال الخلا. ديال الخلا. بالنسبة للنمره؟ النمرة 06 06 46 41 43 76. اللي بغى شي حاجة النمرة والله ما يسر الجميع. اللهم يسر اخويا. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي خويا حديدان؟ واش اخبارك؟ بخير. هاني. صحيحه. كلشي مزيان. الله يحفظك خويا حديدان. الله يحفظك. غبوراش غبرتي على انت اش غدير مع الوقت؟ مع الوقت اخ حديد. الناس ما مخلصاش والشا ما صاباش، انا كنقبل بحالي بحال الشا. يعني لما كان الشا ما كاينش الشا. وهذاك الشيء اللي كاين، فلوسنا غارقة. يعني مهما جي الناس ديال الفلوس ولي العاقه. الله يحفظك. الله يحفظك خويا حديدان. بالنسبة لهذا قلنا طوير اش قلت لي فيه؟ اسيدي فيه طفرة. طفرة شنو فيه؟ هو في الراس ديالو. يعني عنده 4 سنين، انت غنحطو وغتصوبي مزيان على راسك. شوف. يعني في واحد اللعيباش قلتي فيه شي حاجة لتحت؟ لا فيه واحد الطفر ابيض. فيه طفر ابيض و petite taille، رجع شوية حيت كيخاف. يلاه يجيب صفي. صفي. الثمن ديالو شحال هذا؟ هذا كنقول فيه 1300 وكاينه فيه واحد حاجة اخرى. زيد. الا جاوب عليه واحد الحشايه قلتها اليوم ويجاوبوا عليها والله سيدي تياخذوا يونس، تراك عارف الثقة. هاد الحشايه انا قلتها لهم ولا جاوبوا عليها اليوم والله سيدي تياخذوا هاد الفرخ. المهم كاين فرخ هديه. اييه. قلنا اليوم اليوم قلنا كاين فرخ cadeau اللي غيجاوب على الحشايه. ولكن اليوم زيد قلنا حشيتك ماشيتك على حاجة خضراء تبغيها المراة ما يبغيهاش الراجل. يعني واحد الحجايه اللي جابها راه غياخذ الطير، قلنا راه فيه الرشاش والبيض والظفر ابيض. قسما بالله تياخذو. يعني الاخ حديدان غير هو ما لابس اللبسه اليوم. السلام عليكم. لابس الرومي. كاين الفم. كاين الفم. بالنسبة للنمره اخويا حديدان 06 06 29 29 24 24 85 85 90. اللي بغى شي حاجة النمرة والله ما يسل الجامع. تبارك الله. اللهم بارك. راه ما كيخافش، راه ما عجبالو دابا. يعني خاف من صوتي. خاف، بدلتي الصوت. هذاك الشيء اللي كاين. الله يحفظك، اللهم يسر. ان شاء الله. كبيرة الناس، الله يحفظكم. الله يحفظك خويا مصطفى. partage و j'aime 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 لهاد السيد، الله يعمر ليه الدار. الله يحفظك خويا مصطفى، الله يكثر بك. باركوا لي في الجواج ديالو. الله يحفظك. باركوا لي في الجواج السيد، راه داخل في مسيره ديال الجواج، تعاونوا معايا. السيد راه ولاد السيد. يلاه يجمعوش راك عارف. الله يحفظك. préparer. الله يحفظك، الله يكبر بك. الله يحفظك. شي بحال ما كنت، الله يسهل عليك. امين. الله يحفظك خويا مصطفى، الله يكبر. كدا خويا حسن بخير صحيحه. الله يحفظك خويا حسن. هنا قلنا راه كاينين طويرات. كاينين طويرات الله يبارك. يعني عندهم عامين. عامين، يعني يقدروا يتشابهوا مع الميكات كلهم كاحلين. مرحبا. كتب لي رقم 1 رقم 2 رقم 3. غنحاولوا نبداو. مرحبا. نبداو بهذا. هذا شحال قلنا عنده اخويا حسن؟ عنده عامين اخويا. قرا عنده عامين. ثمن شحال؟ ثمن 800 يبقى 700. ثمن هو 700. ثمن واحد اخويا. هادو بثلاثة ثمن واحد. ثمن 800 700. قلنا كاين هذا ياك؟ ها هو واحد ما فينا هو. ول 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 ول. هذا قلنا تا هو 700، يعني تقريبا بحال بحال. ثمن واحد. حتى الكلام وقال بحال بحال بحال، يعني كلام خارج من البدان اخويا. يلاه خارج من البدان. نشوفوا شي واحد فيهم اخويا حسن. غنوريك هذيك الاولى. الله يسمع صوته. ها نشوفوا هذاك اخويا حسن. مرحبا الاولاني. يعني شتي شي هادو قلنا راه قوره عندهم عامين، الثمن ديالهم هو 700. راه كاينين ثلاثة ياك اخويا حسن؟ كاينين اربعة اخويا. كاينين اربعة، راه بحال بحال. بالنسبة للنمره؟ بالنسبة للنمره 06 06 51 51 73 94 19. ها هو الطوير درنا لي فيديو. بالنسبة لاخ نعيم راه مخبي من قبيلة ومخبي الجنيبه. لا انا مع السي حسن. الله الله يحفظك، اللهم يسر. امين. الله يحفظك، الله يحفظك، اللهم يسر. هذا الثاني اللي درنا لي فيديو. تبارك الله من قارو باقي كحل. الطويله تبارك الله زوينة في المستوى صراحة الله. تما هذاك الشيء راه باين، يعني الطيارة كاين وضوح الشمس. لا هذاك الشيء الطويلة زوينة تبارك الله، ما كاين لا maladie لا والو. نعاودوا النمرة. بالنسبة للنمره اخويا يوسف 06 06 51 73 94 19. اللي بغى شي حاجة النمرة والله ما يسال جامد. الله يحفظك خويا. بي اس يعني راه كاينين طويرات اخرين نشوفوهم اخويا حسن. لان راه كاينين طويرات اخرين بما دواو ندير لهم فيديو. اخ نعيم ما عندك والو؟ لا اخ والو، انا غير جيت نشوف مع الدراري. سلام. الاخر ديالو شحال؟ لا عنده 5. ها؟ لا عنده 5. كانت عندي جوج ريقله مزيان. شدات المياه حطها في الصرف. المهم هما كيبغيو يسمع ديك المقابلة ونيطوايي وقاد قاد خرجها وقابلها وداكشي. ما دابا كتجيك ديك البلية ديالو كتسمع داك الصوت. داكشي اللي كاين. وداسر تشدو في يدك وما حطيتش. داسر شوية هانيه. انا قبل عنده كان عندي دوك الكاليبتيس هذوك ما داير لهم القفز، ولكن حالو من الفوق. خرج قصي هاد السد صغير ما في الدنيا هانيه. واحد كيجيبها بيا هنا موالو الدنيا هانيه. كون ولف هذا. شحال قلنا عنده خويا حديدان؟ خويا هذا عنده 5 شهور. 5 شهور. دابا بلا ما نقول لك حديدان، دابا مصطفى. مصطفى دابا. هذا قلنا عنده 5 شهور. الكلام اللي فيه خويا فيه ولوال. فيه الولوال. هو فيه شي حبه ديال الكناريا ما بين. او الوالين خرجهم كناريات. يعني فيه ضريبات. والوال هو ولوال حافظ على الولوال. راه كيطلقات اللي كيضرب بالولوالي ولا كيضرب بحال يجي الكناريه. بحال الكناريه. واش كيضرب كناريه ولا لا؟ لا كيضربها دابا، ولا الا سمعتي ولوالي تسمع تقول لها كناريه. كناريه. الثمن ديالو شحال كيبقى اخويا حسن؟ مصطفى كلشي 700، يعني بقى بزاف. يلاه عنده 5 شهور. يعني الا عنده 5 شهور. بالنسبة للنمره خويا مصطفى؟ 06 06 29 24 85 90. اللي بغى شي حاجة النمرة ولا يسال جميع. اللهم نسيناه ياك. نسيناه اخويا مصطفى. اللهم بارك. زيتوني داك الطير اخويا. هذا زيتوني. زيتوني تبارك الله وديالو الحمد لله. يعني هذا هو اللي قلنا الثالث فيهم ياك؟ ثلاثة بحال بحال. وباقي واحد اخر. كلهم بحال بحال. كلهم. بحال عندهم عامين تبارك الله. يعني كنا صورنا جوج وبقى هذا هو الثالث وباقي الرابع. يلا خارج من ديالها بشهر اخويا يوسف. انا داير خارج من ديالها. شاير راه باقي تبارك الله يتقرع. يعني قلنا الثمن هو 700، راه كلهم عندهم عامين. انا قور عندهم عامين، الثمن هو 700. سير شوف، باغي تشوف شوف. شوف انا اش غنشوفوا لي كسوه. تتسالي حماق كسوه. طير زيتون اللهم بارك. شوف طير تبارك الله كيدير. راه طار اللهم بارك. شوف الدياله ديالو تبارك الله كيدايره حاله. الودعه الودعه تبارك الله. الله يهديكم خويا مصطفى. نعاودو النمرة خويا حسن. بالنسبة للنمره 06 06 51 73 94 19. اللي بغى شي حاجة النمرة تعاونوا مع. الله يحفظك خويا حسن. ديروا abonner، ديروا like. الله يحفظك، اللهم يسر، الله يسر خويا حسن. نعم اللهم يسر. السلام عليكم. السلام خويا، كي داير خويا ايوب؟ بخير صحة، الله يحفظك اللهم بارك. نبداو اخويا ايوب بالقرقاع. القرقاع ديال مولانا ما ديال حد، خير مولانا تبارك الله. بالنسبة هنا خويا ايوب شنو كاين؟ خويا راه كاين شي بياسات تقريبا اللي سامعين فيهم الكلمة. يعني كاين شي واحد اللي حيت من الشمس غادي يبان الفراخ مزيان. المهم هادو بدا كنشديت فيهم واحد avance في هاد الصباح صيفط لي الدري. يعني هادو مبيوعين. بياسه مونشيك وهادو هادو يعني مبيوعين. هادو نعرفوا شحال تباعوا خويا ايوب؟ هذا 1100. هذا 1100 800. هذا 800. الله يسلمك. هذا porteur ديال مونشيك في المانش. وعندنا عاوتاني بياسه اخرى هنايا مونشيك هي وهادي عطينا فيها الكلمة ما مشادينش في العربون. الثمن شحال هنايا؟ هادو خويا هذا 800 درهم. انا ناصريت فيس عندي خوشو هنايا عمر كانوا 5. هذا هو الكبير فيهم. الله يحفظك. هذا غير جبناه باش نوريو الاخوان. هادشي يعني هذا هو اللي في الطراسه الحموريه فيهم. هذا كبير. انا ناس red face كتكون حمراء كاملة، واخا الاناناس سميتو كتبقى red face ديما قليله شوية. كتكون قليله. الثمن شحال قلنا ديالها؟ الثمن ديالها 800 درهم. 800 درهم. ها هما خوشو اللي غنهزهم دابا. ها واحد الله يعني ثمن واحد هذا. ثمن باقي عندي شي حاجة في الدار ما جبتهاش صغار من هادشي. يعني هادو كلهم يطلعوا الحموريه من التحت من الصدر ان شاء الله. هادو خوش والديهم اناناس red face، هما باقيين ما مبينينش دابا، ولكن عندنا احتمال 80% ولا 90% غيطلعوا red face. والديهم حمرين وخوهم راه هو الشي هذاك، راه خوهم داك الكبير اللي ورينا دابا. كما قلنا هو 800 درهم. 800 درهم. كاين من غيره. كاين دابا الثلاثة هادو، كاين واحد البياسه وقيله صغيرة خليتها في الدار. بقى عندي بياسه مونشيك صغيرة، بقى عندي بياسه بحال ما هادي. بقى عندي بحال ما هادي صغيرة. هذيك شحال قلنا الثمن؟ هذا قلنا 800 درهم. صغيرة من هاد العبار هذا. والمونشيك غتكون قد هذا بينات اللون ديالها. المونشيك شحال الثمن ديالها؟ 1100. 1100 ان شاء الله نجيبها معنا ماشي مشكل. وعندنا الطيلش في ال red face، هذا porteur سانشيك خارج من العش ديال سانشيك، تا هو طالع فيه الحموريه شي الوجه. الطيلش يكون اللون ديالو pistache خضر مفتوح ماشي بحال الاناناس. و porteur ديال السانشيك بحال دابا هادو اللي بغاهم الخدمة العام الجاي ريلوحوا لي السانشيك حقاش خارجين من العش ديال السانشيك. البياسه الاخرى هنايا ها هي، وباقي عندي شي بياسه ولا جوج في الدار. هادو شحال قلنا الثمن ديالهم؟ هاد الكبيرة البيع ديالها 850، هاد الصغار 800 درهم. شنو كاين من غيرهم اخويا ايوب؟ كاين من غيرهم اخويا دابا الساعة كاين شي حاجة في الدار، غدا ان شاء الله نقدر نجيبها. الاكولي كاين شي اكولي؟ ما كاينش اكولي اخويا، باقي معطل شوية. يعني دابا المولينه اللي كاينه. كنخرجوا عندي انا واحد 5 بياسات ديال المولينه، دارت شي سخونيه الراس ولات نافره ليا البيض فيها خير، تحركوا وخرجوا. يعني ما كتباش في الرزق. هذه ولا ضروري. مثل هنا خويا الله يكون الخير، يكون ان شاء الله جاي الخير قادم افضل ان شاء الله. المهم هنا عندنا بياسات ديال 150 درهم، ها هما 150 شاد ديال السوران، ها هما الشيخ. هادو كيبقاو 150 درهم. كاينين لاشينو ولا لاشينو عين حمراء وشادين السوران. كاينه pièce اخرى 170. كاينه pièce اخرى كندويو في اللوشينو ياك. هذا opaline. opaline يعني الفرق ما بين اللوشينو و opaline، opaline كيضرب حتى العنقو يعني كيتولي فيه الحموريه حتى العنق. اللوشينو نقدروا نقولوا red face وجه احمر يكون عنده غير face احمر. ال opaline تتكون الحموريه كتنزل حتى الكشاف ونفس ال couleur اللي في الراس كيجي حتى في الشواطه، وحتى ال couleur شوية كيكون ناصح على اللوشينو. الثمن شحال ديال هذا؟ والثمن هذا 170 هذا 150. يعني بالنسبة لل opaline 170 كيكون زايد على اللوشينو. زايد شوية. وعندنا بياسات اخرين هنايا هما قرابيش فاطمة، هادو راه actifs وحركيين. 170 170 هادو قرابيش فاطمة وضاربين عندي بال avanti واكلين بالسوره. هادو راه كيجيو عندك كلشي اللي بغا فيديوهات ديالهم. يعني هادو كيطيروا عندك كلشي؟ لا باقي ماشي طايره، هادي ما بداتش كطير شوية، يلاه بدات شي يومين دابا بدات كطير، ما كطيرش شي طايره مزيان. هذا 200 درهم. الثمن ديالو شحال؟ 200 درهم هاد الكبير. 200 درهم. وهذا اللي كيطلع لينا؟ هذا خويا مفطوم ناضي دريسي كيطير ويجي عندي هاد الايامات بحال بدا كيهرب عليه شوية الدريسات. يعني ولا نسيتيهم واحد شوية صافي كي باقي شاد السوران. الحاجة الزوينة اللي باقا فيه هو باقي شاد السوران، واللي بغا يديرو بسنطه بحال ما هكا ويخرجوا معاه. انت دابا سبحان الله العظيم تاقلم شوية، هو كان كيخاف. الثمن شحال دابا ملي خرجتو راه هو زكا. الثمن ديالو شحال قلنا خويا ايوب؟ الثمن ديالو خويا غنديرو ليه ثمن ديال 250 درهم. 250 درهم. كاين شي حاجة بغا شي واحد يسكوتشي ويخلي البنية تلعب معاه راه مكبرو بيدي. تلوين فيه زوين، ال opaline orange عين حمراء رويس حمر. قلنا واش باغي وتزيدو لا باغي يخدم معاه بالسوران راه باغي يشد السوران. يعني اللي مازال شاد السوران. عندنا هاد البياسات هما اللي ما دوزناش على ما اظن. هادي 170. هادي 170 عين كحلة. وهاد الصغير اللي بغى يقدر وبغى يتعامل معاه 150. 150 يعني راه بحال هما. 150. هذيك البياسه راه خليقة، هذه خليقة هذه ما غنبيعوهاش للناس. هذه ماشي خليقة ولا وكيل السبعة ماشي رجلي قدام. يعني يقدروا يكونوا والديه كلاو لي السبعة. الله اعلم، هذا نخليو ندوزو مع شي حكاية صافي. هادشي اللي كاين. و 17 17 راه هي هادي، يعني راه هي هادي كتكون فيها خرصه. كتجينا بلاستيك من هنايا، الفرخ الا طار ما كيتوعدش برجلو كتبعو كاين دار فهاد اللعيبة هنا. دخولي دوري. كتبقى دوري. بزاف ديال الناس كاين اللي ما كيعرفش تركبها. التركاب ديالها ساهل، ديما كتخشيها في الباك كتخرجها عندك كتبعدها على رجل الفرخ، كتبعد الصبعانك على رجل الفرخ، كتحاول تفورسي بحال ما هكا باش ما توعتوش، كتجبدها حتى في التركاب ديالها كتركبها بحال ما هكا عاوتاني. ديما تخرجها تفوت رجل الفرخ باش ما توعتوش، عندها la force. ديما تكون الفرخ يكون خاصها شوية توراك. الفرخ تكون شادو مزيان مرتاح باش ما توعتوش، وهادي تعزلها على رجلو تورك على توريكه وحده. وبالنسبة ديال راه واحد راه حنا سخسخناه شوية، اما هو سبحان الله العظيم كنديرو دغيا كتبعد قد ما بعدتي على رجلو تقدر تحكمو تورك عليها. يعني تبع هذا وفات. هادي علاش اخويا كنديروها قاصحة باش الفرخ ما يوركش على فمو ويحل. اش الا كانت ساهله في الحلان كنا واحد العام في الايام تقول لها كنا درنا واحد الساهله ولكن حله واحد ورا. يعني هادي راه هادي صافي نسى. يعني كتكون صعيبة. وفات اخو دوري هذا اللي كيخليه انه واخا يدور ما يتخبلش. بالنسبة للنمره اخويا حمزة ايوب 077 15 60 31. عاودوا النمرة 07 70 15 60 32. اللي 15 ايوب شيفي. الا دخلتي للتصويره ديال ال profil راه مكتوبة تحت، يعني مكتوبة اللي بغى شي حاجة. اللهم يسر اخويا ايوب.